المغربي مع فريق الوداد مع نادي بلدي العيون. تعود المحاوله، اول فرصه او محاوله لبيدة فريق المالي، تدخل وابعاد الكره ممتازه. لاعب ياسمين مرابط المنتخب المالي، لاحظوا الانطلاقه ثم تدخل امام اللاعبه طرف اليمنى حنان ايت الحاج. حنان ايت الحاج كتمرر في الجهه اليمنى، ترجع الكره من طرف اللاعبه ايمان سعود. هذه فرصه ولكن وكان خرج من دور المجموعات بعد ما كان في مجموعه ضمت غانا نيجيريا واثيوبيا. هذه فرصه الهدف، فرصه الهدف والهدف الاول، هدف اول لبيدة المنتخب الوطني المغربي بواسطه اللاعبه ابتسام أجريدي. يمكن من سلال وبالتالي وضع الكره في الشباك. فرحه كبيره الجمهور الحاضر واللي اكيد بنسبه كبيره بنو النسوة يتابع ويساند المنتخب الوطني المغربي في هذا اللقاء في هذه المباراه. اذا هدف اول بواسطه اللاعبه ابتسام جريدي فريق الاهلي السعودي. نتابع من جديد هذا الفرصه وهذه المحاوله. فاطمه تاكناوت، يعني لاحظوا الانطلاقه ديال ابتسام جريدي من وراء ظهر المدافعات ديال المنتخب المالي. خروج الحارسه كوناتي ادودو، ابتسام جريدي اكيد بنظره ثاقبه للمرمى واكيد تحرك كان ممتاز، تضع الكره في الشباك وهدف اول لفائده المنتخب الوطني المغربي. اذا 1-0 هدف مبكر في هذه المباراه. لاحظوا الفرحه الكبيره ديال ابتسام جريدي، لانه حتى كل ما تحقق انتصار اكيد بان المباريات اللي غادي يصب في صالح المنتخب الوطني المغربي. مشات الكره في الجهه اليمنى، هذه فرصه ومحاوله لفائده المنتخب الوطني المغربي من الجهه اليمنى، امكانيه التمريره ولكن مشات سهله. لو لعبت بالدوري الاحترافي المغربي طبعا تكون داخل منطقه الجزاء، محاوله خطيره لحسن الحظ بانه بالتالي الكره خرجت خارج ارضيه الملعب. لاحظوا كان تواجد جوج ديال اللاعبات والكره تمر من امامهن وبالتالي كتخرج خارج ارضيه الملعب وضربه مرمى لفائده المنتخب. غيزلان الشباك، هناك انطلاقه ديال فاطمه تاكنوت على مستوى الجهه اليسرى، فرصه الكره طويله شيئا ما في الوقت اللي الحكم المساعد رفع رايه المنتخب الوطني المغربي. هناك انطلاقه ديال ايمان سعود وخروج الحارسه، خروج كوناتي دودو في الكره الاخيره. كانت تقدم حلول مراوغه ممتازه، هناك خطا الحكم خلات امتياز مادام الكره دائما لفائده المنتخب الوطني المغربي. ولكن انطلاقه على مستوى الجهه اليمنى، هذه فرصه لفائده المنتخب الوطني المغربي، تمريره ممتازه لكن الكره كانت بعيده شيئا ما سريعه خرجت خارج ارضيه الملعب. تابعوا هذه الفرصه وهذه المحاوله، لاحظوا التمريره الكره مشات سريعه وبعيده شيئا ما على اللاعبه ابتسام جريدي، بالتالي كتضيع هذه الفرصه وهذه المحاوله اللي كان بامكانها تعطي هدف ثاني لفائده المنتخب الوطني المغربي. هذه تنفذ من طرف المدافعه فاتو ديمبيلي، رفعت الكره داخل منطقه الجزاء، الكره من الراس دائما محاوله خطيره لفائده منتخب مالي وتدخل مشات الكره في الجهه اليسرى لفائده المنتخب الوطني المغربي. تمريره من صباح صغيره ولكن غيزلان الشباك تمريره ممتازه عند سامع مسودي، حصلت الكره الدخول داخل منطقه الجزاء. هذه فرصه، هذه محاوله، امكانيه التمرير، فرصه الهدف ولكن تضيع. تسديده ابتسام جريدي وضعت الكره ايمان سعود بواسطه اللاعبه ابتسام جريدي. نتابعوا الطريقه باش وضعت الكره سناء مسودي. هنا التمريره تصل لايمان سعود، وضعت الكره امام ابتسام جريدي اللي حاولت ان تركن الكره في الجهه اليسرى. تسديده قويه ولكن مشات فوق المرمى. لاحظوا العمل اللي قامت به لاعبه سناء مسودي على مستوى المراوغه ثم التمرير. ايمان سعود تحضر وخطا لفائده المنتخب المالي. قراءة كيسا لعبت الكره مباشره سهله في يد الحارسه خديجه ربيع. كره طويله، هذه محاوله خطيره لفائده المنتخب المالي، خروج ممتازه خديجه ربيشي. سنتابع هذه المحاوله وهذه الفرصه. لاحظوا الانطلاقه ديال اللاعبه تراوري الاساطه تاكنوت، فاطمه تاكنوت تبدات باسترجاع الكره ممتازه تاكنوت امام اللاعبه سيسوكو ليليان. فاطمه تاكنوت بعد امكانيه المراوغه، ترجع الكره لغيزلان الشباك، تمريره، هذه فرصه ومحاوله لفائده المنتخب الوطني المغربي، دخول داخل منطقه الجزاء، تمريره، فرصه، كره تمر جميله. ايمان سعود من وضع الكره في الشباك. لاحظوا العمل اللي قامت به عبيده المنتخب الوطني المغربي غيزلان الشباك رفعت الكره، كوناتي ادودو لم تتمكن من الكره وجاء في حدود الدقيقه السابعه. تمريره على مستوى الجهه اليسرى، هذه فرصه ومحاوله خطيره في بدايه المنتخب المالي، تدخل ممتازه حنان ايت الحاج. لاحظوا التدخل، مشات الكره فاتو ديمبيلي
لاعبات اللي عندهم قامه طويله. رفعت الكره، خروج خديجه ربيشي، كره بالراس شكلت خطوره. صباح على المرتد الهجومي لبدايه المنتخب الوطني المغربي. انطلاقه ديال غزال الشباك، غزال الشباك مشات فاطمه تاكناوت على المستوى الجيل وصله في الوقت اللي سناء مسودي طلبات الكره. مسودي فرصه هدف، فرصه الهدف، هدف ثاني قادم، هدف ثاني، ضربه جزاء، ضربه جزاء لفائده المنتخب الوطني المغربي. واضحا ضربه جزاء لفائده المنتخب الوطني المغربي. لاحظوا سناء مسودي مراوغه ممتازه والتدخل كان وضوء لاعبين غزال الشباك. غزال الشباك لاحظوا الانطلاقه ديال فاطمه تاكناوت. غزال الشباك مرات بسرعه، فاطمه تاكناوت رفعت الراس ديالها، بان لها بان سناء مسودي داخل منطقه الجزاء تمرر بشكل ممتاز. هنا المراوغه، هنا التدخل، وهنا غزال الشباك وتدخل دائما فرصه، لكن مشات الكره. تدخل ضربه جزاء غزال الشباك، تمكنتش من وضع الكره في الشباك. كان التدخل ديال كوناتي ادودو. حتى غزال الشباك حاول ان توضع الكره في وسط المرمى، بالتالي كوناتي ادودو كان في انتظار تنفيذ هذه الركنيه. فاطمه تاكناوت لعبت الكره ارضيه، دي فرصه، محاوله، تسديده، تدخل والكره في الركنيه. تسديد للتنفيذ 68 هذه الفرصه، لعبت الكره في القائم الاول، تدخل الدفره. غزال الشباك تمريره في اتجاه اللاعبه سناء مسودي، هذه فرصه، فاطمه تاكناوت بحث عن امكانيه التمرير، رفعت الكره داخل منطقه الجزاء، هذه فرصه ومحاوله، وصلت الكره لحنان ايتحاج، تسديده برا جانبا ممتاز، فرصه ومحاوله في ذات المنتخب الوطني المغربي، تسديده لاحظوا القوه ممتازه لحنان ايتحاج سريع على مستوى الجانب، هذه فرصه ومحاوله، تصل الكره لايمان سعود، المراوغه، تمريره مرة جانبا، فرصه قائم الايسر. نتابع هذه الفرصه وهذه المحاوله، التمريره اللي مشات بعيده، حنان ايتحاج على مستوى الجانب، هذه فرصه ومحاوله، تمريره في اتجاه اللاعب ايمان سعود، هذه فرصه محاوله، امكانيه التمرير داخل منطقه الجزاء، تدخل وابعاد الكره، دائما الخطوره، الحكم المساعد رفع الرايه، والكره في برابط في الوسط، كتلعب الكره طويله على مستوى الجهه اليسرى، فاطمه تاكناوت خدات الكره، هذه فرصه ومحاوله، امكانيه العرضيه، كره عرضيه، غزال الشباك شو غادي تعمل الخطوره، محاوله خطيره، غزال الشباك دائما محتاج الكره، تدخل كان بامكان غزال الشباك. نتابع من جديد غزال الشباك، مراوغه كانت ممتازه، لاحظوا التوغل ثم كانت مطالبه بالخطا حتى يغلقوا كل المنافذ. في الوقت مشات الكره في جنوبنا عند حنان ايتحاج رفعت الكره داخل منطقه الجزاء، هذه فرصه ولكن تغطيه حاضره، فاطمه تاكناوت حاولت يعني استرجاع الكره بدل المنتخب المغربي والتحرك بسرعه، تحرك بدون كره، بالتالي ايجاد ومنح الحلول بالنسبه لباقي اللاعبات. هذه فرصه محاوله رفع الكره في القائمه الثاني، فرصه سناء مسودي، كان الكره لايمان سعود، سناء مسودي، تمريره ممتازه عند ابتسام جريدي، هذه فرصه ولكن الحكم المساعد ترفع الرايه كما نتابع. لا اعتقد انه كان هناك وضعيه تسلل، لا اعتقد، على الاقل من ايمان سعود، غزال الشباك لايمان سعود، ما كاينش هناك وضعيه تسلل، هذه فرصه لبيدة المنتخب الوطني المغربي، تمريره، فرصه، تدخل، دائما محاوله، خدت كره عند سناء مسودي، داخل منطقه الجزاء، تمرر عند غزال الشباك، امكانيه تسديد، غزال الشباك مراوغه، تسديده عرضيه. نتابع المحاوله، ايمان سعود تمرر، هنا التدخل ديال الحارسه كوناتي ادودو اللي بعدت الكره. نتابع هذه التمريره لانه لو مرات الكره كان هناك تواجد ابتسام اجريدي، لاحظوا هنا التمويع، هنا المراوغه كانت ممتازه، والتحرك ديالها وعلى مستوى تمريراتها وانطلاقاتها، لاحظوا صباح صغير داخل منطقه الجزاء، هذه فرصه، تمريره، تدخل وابعاد الكره، صغيره السن، لاحظوا كيفاش طبات الكره داخل منطقه الجزاء، ولا التمريره، تدخل وابعاد الكره من طرف أزراوي. لكن قبل ذلك غادي نتابعوا الركنيه، لعبت مباشره، تدخل كوناتي ادودو، ترجع كره في ذات المنتخب الوطني المغربي، تمرير من حنان ايتحاج داخل منطقه الجزاء، ابتسام اجريدي، تدخل، ابعاد الكره، انطلاقه على مستوى الجنوب، حنان ايتحاج، امكانيه العرضيه، رفعت الكره، هذه فرصه، ياسمين مرابط، راسيه، تدخل كوناتي، مشات الكره بالراس، لاحظوا الراسيه رغم انه كانت يعني مضايقه من طرف العبيده سوغوري كولوبا. تابع يعني كولوبا اللي ارتقت كذلك الضد الهجومي لبيدة المنتخب الوطني المغربي، سناء مسودي، انطلاقه ديال ابتسام الجريدي، سناء مسودي، البحث على فاطمه تاكناوت داخل منطقه الجزاء، خروج الحارسه، رفعت الكره داخل منطقه الجزاء، الراسيه خطيره، تدخل خديجه ربيشيه، كما سنتابع للاعبه
لاعبات ديال المنتخب مالي كيعتمدوا على الوضعيه ديال التسلل وديال فرصه محاوله حل الحاج جبريه داخل منطقه الجزاء، فرصه الهدف ولكن الحكم المساعده رفع الرايه. الحكم المساعده دخول كما سنتابع تقريبا وبالفعل كان هناك وضعيه تسلل. أزراوي كره مستوى الجهه اليمنى، تمريره لسناء مسعودي، فرصه رفعت الكره ولكن في القائم الثاني ما كانش سناء مسعودي. سناء احتفظ الكره بالجهه اليسرى، سناء مسعودي تمريره والحكمه تقول ضربه مرمى لفائده منتخب مالي.